واحد مول الكفته غادي يحصل مرتو كتخونو. داكشي اللي غيدير ليها ما تخيلوش، والمصير ديالو في النهايه ما غاديش توقعوه. شي حاجه اللي ما طيحش لبنادم في راسو. شنو غادي يوقع ليه وكيفاش كانت نهايه القصه اللي غتكون فيها عبره كبيره ديال بصح. حاجيتكم وما جيتكم على واحد مول الكفته اللي كان معروف في السيكتور ديالو، رجل طيب، الكفته ديالو زوينه بنينه، ما كاينش بحال هذيك الكفته. عنده كليان ديال بصح، عنده بنادم كياخذ من عنده الكفته بزاف. المهم عايش بخير، ما خاصو حتى شي خير، كيصور رزقه، كيصور نهارو. يعني عنده الدويره ديالو، كل شيء بخير، ما خاصو حتى شي خير. دازت ايام، كتعرفوا مول الكفته ضروري غادي عنده كليان، جاي عنده كليان، والكليان ديالو كيكونوا متنوعين، سوا رجاله، سوا عيالات، سوا دريات. المهم بزاف ديال الكليان. واحد النهار غادي تعجبو، غتثير الانتباه ديالو واحد السيده اللي كانت مازال شابه، المهم للزواج، المهم تقدر تزوج. عجباتو هذيك الدريه بزاف، بقات كتجي تاخذ من عنده الكفته. دارت بيناتهم الهضره، قال لها نقدر نقول لك واحد الحاجه، كنتلاقى هو وياه واحد النهار، قال لها راك عجبتيني وكاين وراه نويت معاك المعقول وما كرهتش نعمر الدار، حيت هاد مول الكفته الخوت كانت بقى عليه غير الزواج، يعني ما خاصو حتى شي خير. وداك الشيء اللي غادي يتاتى غيمشي لدارهم. واحد النهار قالت ليه جي لدارنا، مشى لدارهم، خطبها، تزوج بها، عاشوا وياها، عاشوا بخير، ما خاصهم حتى شي خير. دازت مده، حملات، ولدوا واحد الوليد اللي كان زوين وفرحوا به. وبقوه ما انه عزاز عليه الوليدات، دار واحد الاسبوع اللي فاعل تارك، وما تخيلوش هذاك الاسبوع كيفاش داز الخوت. اسبوع ناضي زوين، فرح بالوليد ديالو. اسيدي من بعد هذيك السيده غتكون انها كانت كتبغي واحد السيد قبل منه، وهذاك الشيء هو اللي ما كانش عارف. كانت كتبغي الحب القديم ديالها، واحد السيد اللي كانت معاه في علاقه ومشى لاوروبا وخلاها. دازت ايام، هذاك السيد اللي مشى لاوروبا، اللي كانت عنده معها علاقه، غادي يرجع للمغرب. رجع نعمسي بالطوموبيله ديالو، رجع لاباس عليه، العاقه موجوده، كل شيء موجود. واحد النهار وهي خارجه، وهو دايز بالطوموبيله ديالو، كتبان ليه من البعيد، كيلحق ليها، كيوقف عليها، السلام فلانه، كي دايره، لاباس بخير، واش عرفتيني؟ قالت لي الله يا ودي، علاش ما نعرفكش، ضروري، شكون غينسى؟ ما انت ما غتنساني وانا ما غادي ننساك. واخا هي مزوجه وما خاصهاش تهضر معاه، زعمات وهضرت معاه وتفكرت الحب القديم، ومشات، خلاته ومشات. هو دار على التحريات ديالو، عرف راه تزوجات مول الكفته اللي كاين في السيكتور ديالهم، وعرف بانها تزوجت به غير من طرف العائله، المهم باش تستر راسه وداك الشيء. هو كان قال لها سمحي لي على داك الشيء اللي وقع، راني ما خليتكش غير هكاك، راه مشيت نكون مستقبلي، وراه مازال كنبغيك لحد الان. وحتى هي قالت ليه اش غنقول لكم الخوت، الله يسر وصافي والله. المهم الخوت دازت ايام، عاودات عاوتاني تلاقات به، قال لي راه مازال كنبغيك، حتى هي قالت لي مازال كنبغيك. هو في خاطره ما كرهش انه يطلق حيت الشيطان هو من راجلها ويتزوج بها، واخا هي عندها دري. السيده حتى هي ولات كتخون راجلها، ولات معاه في علاقه، ولات الصباح كيخرج راجلها، حيت راجلها كان كيمشي للسواق يدبر على شي كفته، يدبر على شي حاجه، المهم كيدبر على باش يعمر الحانوت، وهي كدير الوليد، كدير الحضانه، وكتمشي كتعيش الحب والغرام مع العشيق ديالها، الحب القديم ديالها كيف ما كنقولوا. عنده الطوموبيله، كيمشيو كيعيشوا الحياه، كتحس براجلها راه هو جاي، كتمشي تجيب الوليد من الحضانه وترجع للدار بحال ما كان والو. من بعد هذا الشيء الخوت غادا تجي الحاجه اللي متوقعه، انها تبدلت المعامله ديالها مع الزوج ديالها باي طريقه، بغاه يطلقها وما يجيش منها العيب. كتغاوت معاه، اقل حاجه كتعصب، ما بقات باغا تصبن، ما بقات باغا طيب، ما بقات باغا تجفف، الدار ولات مسخه ديال بصح.
كيف ما كنقولوا بركاس على الدار، ماشي ديال شي واحده اللي مزوجه ولا اللي فيها امراه. وحتى ولدها كتعصب معها على اقل حاجه، ما بقات مهليه حتى في شي حاجه. هو مسكين باش ما يطلقهاش ويبقى محافظ على عائلته، ولا كيقول لها ياك ما كتوحمي كدور فيه ما كتجاوبوش، ولا كيجي من الخدمه عيان كيطرف كيصبان كيطيب، ولا كيدير كل شيء غير باش يبقاو بخير ويهني راسو. وهي ما بغاش تراعي والو حتى شي حاجه. في واحد النهار الخوت، هاد السيده غادا تخرج. اولا غادي يخرج راجلها غادي يمشي للخدمه، لكن غادي يقلب غير يلقى راسو نسى البسطام ديالو والسوارت ديال المحل. غيبدا راجع، هو كتبان ليه واحد السيده خرجت من الباب ديال دارو. واش عرفتوا اخوت هاد السيده اشنو لابسه؟ لابسه سروال جين ولابسه قميجه، المهم لابسه داكشي عصري. تصدم، او شكون هادشي اللي خارج من داري انا؟ كونوا ضياف، او المدام ديالي ما كتبش بحال هادشي، ماشي هذا هو اللبس ديال المدام ديالي. ما تاكدش، قالوا الله يسر رجع للدار نشوف اشنو واقع. رجع كيدق ما جاوباتوش، صافي هو يعرفها هي اللي خرجات. مشى تابعها من اللور، بقى تابعها من اللور غادي بشويه بشويه تابعها، تاكد منها انها هي. لكن الخوت هنا كتكون الصدمه، وكتوقف حدا واحد الطوموبيله وكتطلع فيها وكتمشي. هنا الخوت كيتاكد من ان في راسها شي حاجه ماشي تلهيه. رجع في حاله، خلاهم في العشيه، رجع من الخدمه، رجع ماشي هو هذاك. المهم هي مشات قضات الغرض ديالها، عاشت الحياه مع راسها، عاشت الرومانسيه، عاشت الحب، جابت الوليد من الحضانه ورجعت في حالها. ملي رجع الخوت هو من الخدمه، قال لها فين كنتي؟ شي كنتي لابسه فركسه هذه طن؟ قالت لي انا كنت مخرجه غير الوليد، مخرجاه يلعب. هنا كيتاكد بان راه فكرتها العجينه، حيت هي اصلا كانت خارجه غير بوحدها وركبت في الطوموبيله. وتاكد 100% انها الوليد كان في الحضانه، حيت اصلا كنعرفوا انه كان في الحضانه. عرفتوا الخوجه شنو غيدير هنايا؟ كان عنده واحد طرونشوار غادي يجبدو، غيتك عليه واحد 3 ديال الضربات في وجهها حتى خسر وجهها ديال بصح، ما بقى ما يتشاف فيه. كانت عنده المقاطع كيمشي كيجيبو وكيشربو، كيبقى يتركل يتركل يتركل. ما جات فين توصل لومبيلونس، هزتهم بجوج. هو مات الله يرحمه، هي تخسرات في وجهها، ولات غير حشمانه، ولات دايره النقاب ما كتقدرش تخرج. شدتها واحد الحاله اللي خايبه، اللي كتمنى اللهم الموت، والله اللهم يخسر ليها شي واحد وجهها. في نظركم الخوت، اولا كيفاش جاتكم؟ كنتمنى تقولوا لي رايكم كيفاش جاتكم هذه القصه، وتخلوا لي كومونتير شنو رايكم في هذه القضيه اللي دار، وعلاش ما صفاهاش ليها. واش خاف من السجن وعلاش صفاها لراسو، ولا ما بغاش يخلي ولده يتيم، ولا دار ليه خسر ليه وجهها باش ينتقم منه، وفين ما تنوض تفكر انه دار ليها هكا وتعرف بحقه واخا هو ميت. المهم خليو لي كومونتيرات باش نشاركوني الراي ديالكم. واللي وصل حتى هنا يخلي لي لايك وبارطاجي الفيديو مع صحابو. و واش غنقول لكم؟ اي حاجه بغيتوها مرحبا بكم. والمغزى الخوت من هذه القصه هي شنقول لك، اي واحد كيمر من تجربه، لكن التجربه اللي ما صدقتش الاولى ما كاينلاش ترجع عليها. التجربه الثانيه حاول تحافظ عليها، حاولوا تمشيو فيما يرضي الله، يعني في الحلال. صافي تزوجتي ما كاينلاش تشوف الباسي ديالك، ما كاينلاش تمشي للطريق الغلط، حيت غادا تسالي غير بكارثه بحال الكارثه ديال هاد القصه. اي وحده مزوجه بشي واحد ولا اي واحد مزوج بشي وحده، حافظوا على بعضياتكم وتهلاو في بعضياتكم، راه ما دايم غير المعقول. تهلاو يا فراسكم.